الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعيد، وأهل بيت النبي والآل قاطبة، والتابعين الأولى للدين هم عضد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من دون أن يعدلوا عما إليه هدوا، أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إن لها أبدا حد ولا أمد. وبعد، ذي في أصول الدين جوهرة فريدة بسنة التوحيد، تتقد بشرح كل عرى الإسلام كافلة ونقض كل الذي أعداؤه عقدوا، وما أبرئ نفسي من لوازمها، وأحمد الله منه العون والرشد، والله أسأل منه رحمة وهدى فضلا وما لي إلا الله. مستند. مقدمة في براءة المتبعين من جراءة المبدعين وافتراءات المبتدعين. إني براء من الأهوى وما ولدت، ووالديها الحيارى ساء ما ولدوا، والله لست بجهمي أخا جدل، يقول في الله قولا غير ما يرد، يكذبون بأسماء الإله وأوصاف له، بل لذات الله قد جحدوا، كلا ولست لربي من مشبهة، إذ من يشبهه معبوده جسد، ولا بمعتزلي أو أخا جبر في السيئات على الأقدار ينتقد، كلا ولست بشيعي أخا دغل في قلبه لصحاب المصطفى حقد، كلا ولا ناصبي ضد ذلك، بل حب الصحابة ثم الآل نعتقد، وما أرسطو ولا الطوس أئمتنا، ولا ابن سبعين ذاك الكاذب الفند، ولا ابن سينا وفارابيه قدوتنا، ولا الذي لفصوص الشر يستند، مؤسس الزيغ والإلحاد حيث يرى كل الخلائق بالباري قد اتحدوا، معبوده كل شيء في الوجود بدا، الكلب والقرد والخنزير والأسد، ولا الطرائق والأهواء والبدع الضلال ممن على الوحيين ينتقدوا، ولا نحكم في النص العقول ولا نتائج المنطق الممحوق نعتمد، لكن لنا نص آيات الكتاب وما عن الرسول روى الأثبات معتمد، لنا نصوص الصحيحين اللذين لها أهل الوفاق وأهل الخلف قد شهدوا، والأربع السنن الغر التي اشتهرت كل إلى المصطفى يعلو له سند، كذا الموطأ مع المستخرجات لنا، كذا المسانيد للمحتج مستند، مستمسكين بها مستسلمين لها، عنها نذب الهوى إنا لها عضد، ولا نصيخ لعصري يفوه بما يناقض الشرع أو إياه يعتقد، يرى الطبيعة في الأشياء مؤثرة، أين الطبيعة يا مخذول إذ وجدوا، وما مجلاتهم وردي ولا صدري، وما لمعتنقيها في الفلاح يد، إذ يدخلون بها عاداتهم وسجاياهم وحكم طواغيت لهم طردوا، محسنين لها كيما تروج على عمي البصائر ممن فاته الرشد، من أجل ذلك قد أضحى زنادقة كثيرهم لسبيل الغي قد قصدوا، يرون أن تبرز الأنثى بزينتها وبيعها البضع تأجيلا وتنتقد، من أجل ذلك بالإفرنج قد شغفوا بهم تزيوا وفي زي التقى زهدوا، وبالعوائد منهم كلها اتصفوا، وفطرة الله تغييرا لها اعتمدوا، على صحائفهم يا صاح قد عكفوا، ولو تلوت كتاب الله ما تجدوا، وعن تدبر حكم الشرع قد صرفوا، وفي المجلات كل الذوق قد وجدوا، وللشوارب أعفوا واللحان تفوا تشبها ومجاراة وما اتأدوا، قالوا رقيا فقلنا للحضيض نعم تفضون منه إلى سجين مؤتصد، ثقافة من سماج ساء ما ألفوا، حضارة من مروج هم لها عمدوا، عصرية عصرت خبزا فحاصلها سم نقيع، ويا أغمار فازدردوا، موت وسموه تجديد الحياة، فيا ليت الدعاة لها في الرمس قد لحدوا، دعاة سوء إلى السوء تشابهت القلوب منهم، وفي الإضلال قد جهدوا، ما بين مستعلن منهم ومستتر ومستبد ومن بالغير محتشد، لهم إلى دركات الشر أهوية، لكن إلى درجات الخير ما صعدوا، وفي الضلالات والأهواء لهم شبه، وعن سبيل الهدى والحق قد بلدوا، صم ولو سمعوا بكم، ولو نطقوا عمي، ولو نظروا بهت بما شهدوا، عموا عن الحق صموا عن تدبره، عن قوله خرسوا في غيهم سمدوا، كأنهم إذ ترى خشب مسندة وتحسب القوم أيقاظا وقد رقدوا، باعوا بها الدين طوعا عن تراضي وما بالوا بذا، حيث عند الله قد كسدوا، يا غربة الدين والمستمسكين به
كقابض الجمر صبرا وهو يتقد المقبلين عليه عند غربته والمصلحين إذا ما غيرهم فسدوا إن أعرض الناس عن تبيانه نطقوا به وإن أحجموا عن نصره نهدوا هذا وقد آن نظم العقد معتصما بالله حسبي عليه جل أعتمد.